عادش عندي armor، ما عادش عندي ammo. ايه خلص راح راح. يلا يلا guys، لودي لودي لودي. احلى fucking loadout. Oh, we don't have AO. بس ما عنا، ما عنا كمان، عنا ايري بكسر. كل مرة هيك. زدت عنياك bro، تعال تعال. طبش عنياك. شو اير؟ شم ايزي bro. يلا we have it, we have it now. يلا fucking shit. بولي fucking plates خلصون. بنجوس وينك لبنجوس؟ اعطونا اعطونا مصاري. هات المصاري نزل لهون. عم يتفرج علي. شي plates bro. كبلك كبلك. علي لبايس لبايس. Yo, we didn't loot the first warehouse bro. نطيتوا مثل المهورانين على هون. أول warehouse لسه منه ملود. أنا I'm going back to loot it. Go go بنج، ناخد هال recon تاني جهة bro. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. انتبهوا. Proceed to the marked location and secure the area. مين ما اخذ ال loadout؟ انا رايح. You're safe. افتحوا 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 UAV homies اذا فيكم. ما عنا UAV. نشتري يعني، صار عنا مصاري. لازم كيفك انت؟ لازم اقول كل شيء يعني، ما عم بفهم. لازم اقول اشتروا UAV وافتحوا لل UAV لباي please. 3000 على ال buy. لا بس كنت شيك تقول yo guys, I need 2000 1000 اشتري UAV. Friendly UAV overhead. عايد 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 عايد. هيك المفروض يعني، ما بعرف. هيك الاصول يعني. Yo رح اشتري UAV. اشتريت UAV. Yo حدا بده في 2500 على ال buy. يلا يلا طبعا جد UAV ثالثة. ليه ما تفكروا هيك man؟ في هون في اخمر غاية. اغمر غاية، انا ما عندي ولا اغمر، انا باخذها للاغمر غاية. شو عندك 3 kills، اقل واحد damage. ايه بس تسرق kills. Recon intel. مصمت bro مصمت. يا لا يلا فتحته. ثانية عم كلب. ليش عندك المولوتوف bro؟ بدك تقعد عليا كده. بس عنا munition can bro، يا ريته عبيت. عندي اخذت light thermite. بنج بدك M16 او لا؟ هذا نازل على ال loadout. هاي هون. Buy. بس خليني اعمل له MT teabag، لو MT teabag سوفيي سليمة buy. يعني خلينا انا كمان بدي اعمل له. جايين الشباب homie يعملوا لك teabag. خلص يلا. Are we taking the shot? صدق شو عم يصير bro. Yeah, I'm down to take it صراحة.